انا شكيت صلاتي مو صحيحه، اقول صحيح. شكيت اكو عندي مشكلة بالوضوء، وضوئي صحيح. اذا الاخت ما تخالفه مشكلة كبيرة. بعدين هذا الشك اذا تفاقم يوصل الانسان للجنون. تخالف الوضوء بمشكلة، لا صحيح. صلاتي اشعر اكو ما صلاة صحيحه. هذا الشيء، هذا اليد مال الباب لزمتها، خاف هاي اليد بها نجسة مو طاهرة وانا اليد طاهرة. رجلي داست على هذا الموكيت، هذا الموكيت يظهر مو طاهر، كون اغسل رجلي، لا الموكيت طاهر. كون تخالف، والا الانسان اذا ما خالفه بعدين يصل للجنون، ياخذ هذا يتفاقم يتفاقم يتفاقم، كون تخالف مرة مرتين ثلاثة أربعة خمسة ستة، الإنسان يخالفه يصر على مخالفته، هذا المرض يغادره ويروح. وأنا أتكلم وياكم عن تجربة سابقا في بداية عمري ابتليت بهذا المرض.